موكب سني وشهادة حسينية. الحسين يجمعنا طبعا، وابنك استشهد على هذا الطريق المبارك. تفضل. الحمد لله والشكر. اول شيء نعزي صاحب العصر والزمان وراجع العظام بذكرى استشهاد سيدي ومولاي ابا عبد الله الحسين. هذا الموكب خدمي. اثناء تجهيز الموكب لزوار ابا عبد الله الحسين صار عندنا يعني شلون نقول قصه أليمة، اللي هو ابن الكبير يجي قبلي للموكب يخدم بالموكب. تدرف انت لازم يجهزون اغراضهم، كهربائيات صبغ. وصلت لمرحله الرايه الحسينيه، يعلقون الرايه فوق الموكب، صار التماس كهربائيه بالضغط العالي وانتقل لرحمه الله. وهذول الخدمه نفسهم احنا مصيبتنا سهله، مصيبه اهل البيت اصعب واليمه اكثر مما احنا اللي عايشين هسه حاليا. بس الحمد لله والشكر بجهود الخدمه اللي موجوده داخل الموكب اصرينا اصرار وعزيمه وتوكلنا وفتحنا الموكب نخدم زوار ابا عبد الله الحسين. احنا تعرف انت كل زين، اول شيء احنا ابناء عامه، وهاي الطائفه الناس عبالهم الحسين بس للشيعة، الحسين لكل الطوائف. الحسين يجمعنا به شيء اللي هو الحب واحد اثنين جد رسول الله اللي هو حبيب الله. الله عز وجل خلق هذا الكون كله لمن خلق الأجل محمد وآل محمد. الكل واحد من الموكب، لا هذا سني ولا هذا شيعي. هنيئا لك، يبارك هنيئا لك هذه الخدمة، والله يوفقك ويحفظك والعودة إن شاء الله تعالى. يعني أول وجبة طلعت 750 برجر، وراها اجى مثلا الكباب شوي، وراها اجى البيتزا، بس اليوم يعني الأعداد تضاعفت. العنوان مال موكبكم وين بالضبط؟ هاي منطقة العصافير مجاور بنزين خان، هاي البنزين خانة مال العصافير. هو الطريق هاي يسمونه السالك، طريق بغداد. يا ساعة مباشرة. احنا نباشر بالساعة 8 ل 9 الصبح. الله يسلمك، خدمة حسينية هاي وما ينمل منها.